لما بتيجي تفكر في موضوع زراعة الشعر بتلاقي إن أنت علشان تاخد القرار بتقابلك 3 مشاكل رئيسية. المشكلة الأولى دايما بتكون هي الخوف من إنك تاخد الخطوة، وهل الخطوة دي فعلا هتبقى خطوة ناجحة ولا خطوة فاشلة، وهل التغيير اللي هيحصل بعد العملية هيستحق إن احنا نعمل العملية دي ولا لأ. أما المشكلة التانية وهي إيه المكان اللي ممكن أختاره علشان يديني نتائج كويسة جدا. النقطة التالتة وهي التكلفة، خاصة إن معظم الناس بتعتبر إن عملية التجميل أو عملية زراعة الشعر هي حاجة مش أساسية أوي في حياتها، ومش بتحب تديها أولوية الأولى من حيث التكاليف المادية. النهاردة إن شاء الله هنحل ال3 مشاكل دول مع بعض، وهنشوف كمان حالات عملت عملية زراعة شعر بسعر مناسب جدا، وما شاء الله شكلهم اتغير 180 درجة. المهم قبل ما اقولك يلا بينا ما تنساش تعمل لايك للفيديو ده لو عجبك، وتعمل اشتراك في القناة، ويلا بينا نكمل كلامنا. نيجي بقى للنقطة التانية والتالتة مع بعض، وأنا قاصد أمزج النقطتين دول ببعض لأن النقطتين ليهم علاقة ببعض جدا. اختيار المكان مرتبط بالتكاليف، وعلشان في أماكن كتير جدا في مصر كويسة وبتقدم زراعة شعر ناجحة بمختلف التقنيات، إلا إن مش كل المراكز سعرها في متناول الإيد. وعشان كده المركز اللي هنتكلم عنه النهاردة إن شاء الله بيجمع بين كل الصفات، ما بين جودة العملية، وهنشوف بعينينا برضو بعض النتائج، وكمان السعر المناسب. دكتور محمد محمود هو دايما بتكلم عنه انه احسن دكتور في الفئة سي. دكتور محمد محمود من اشطر الدكاترة اللي بتشتغل بتقنية السفير، وعلى فكرة انا اعرفه معرفة شخصية، وده اللي مخليني انا يعني طالع بتكلم عنه بمنتهى الثقة. وكمان ان شاء الله ممكن لما ارجع مصر اروح عنده ونصور فيديو من داخل غرفة العمليات، وانت بنفسك لما تشوف الفيديو هتعرف انا ليه بقولك ان الدكتور ده سعره رخيص لكن جودة العملية بتاعته بجودة عمليات من الفئة ايه. اشهد الله ان الدكتور ده من احسن الدكاترة ومن اشطرهم ومن افضلهم خلقا. وما تروحش بس الدكتور يبقى شاطر وخلاص، لا، لو الدكتور شاطر واخلاق جدا وراجل محترم صدقني مش هيسيبك لو اي حاجة لا قدر الله حصلت في العملية. عشان كده للمرة التانية انا بقولك انا ليه واثق جدا في الدكتور ده، واكيد كل الناس اللي كشفت عن دكتور محمد وعملت عنده العملية شافوا الكلام ده، وياريت بنفسهم يكتبوا تحت في الكومنتات علشان يأيدوا كلامي. سعر العملية عند دكتور محمد محمود ما بين 10 ل 12 ألف جنيه. أنا عارف إن زمان السعر ما كانش كده، لكن مع الوقت كل حاجة بتغلى. وصدقني لو أنت زرعت بسعر أقل من كده في الفئة سي، صدقني الموضوع هيكون مش أمان خالص. فبلاش تحط نفسك عرضة إنك تكون تجربة لحد لسه بيتعلم. العرض اللي بتقدم مع العملية وهي جلسات البلازما بتكون 4 جلسات، والحقيبة العلاجية، وكمان بيعمل التحاليل الطبية مجانا علشان يطمن على حالتك قبل ما يعمل العملية. جينا دلوقتي لأهم نقطة، إن إحنا عايزين نشوف نتائج لمركز هير كلينيك بتاع الدكتور محمد محمود، ومنهم ناس أنا شخصيا كنت مرافق ليهم في العملية. هنبدأ بأول حد وهو صديقي السعودي اليمني محمد العيدروس. محمد العيدروس صديقي وكان زارع في مصر من فترة كبيرة جدا عنده دكتور في طنطا، والعملية بتاعته فشلت. ليه العملية بتاعته فشلت؟ علشان سببين. السبب الأول إن محمد يعني مريض ضغط، عنده الضغط مش متزن شوية. السبب التاني إن الدكتور اللي عمل له العملية زي ما كنت بقولك من شوية دكتور كان لسه بيتعلم الزراعة، فتقريبا أثناء الاقتطاف موت أو قطع معظم الجرافات اللي طلعها، وبالتالي أدى إلى فشل عملية الزراعة. لك أن تتخيل إن محمد وهو مصور معايا في الصورة دي كانت صورته بعد عملية زراعة الشعر، تقريبا مفيش ولا جرافت واحد طلع. هو كان عنده صلع من الدرجة الثالثة زي ما واضح داخل على الدرجة الرابعة. اللي تم دلوقتي كالآتي، إن أنا كنت معاه ورحنا للدكتور محمد محمود، ولما شاف حالته ولما عرف مشكلة الضغط الأول اداله كورس كده يظبط بيه الضغط، اسمه الضغط، ومشاه على علاج يظبط بيه الضغط قبل العملية بفترة. بعد كده عمل العملية. تعالى بقى دلوقتي أوريك صورة محمد بعد 3 شهور من عملية زراعة الشعر. وانت عارف وانا عارف والناس اللي زرعة عارفة ان اول 3 شهور من عملية زراعة الشعر بتكون النتيجة خفيفة جدا، حوالي 30% بس من النتيجة.
فتخيل بقى إن دي نتيجة محمد العيدروس دلوقتي، ده شكله بس في خلال 3 شهور وبفضل الله موضوع الضغط ما أثّرش خالص على العملية. وعايز أقول لك كمان إن الواحد كل ما بيعدّي أو كل ما بيبعد عن الشهر التالت ويقرّب من الشهر السادس، النتيجة بتبقى حوالي 50%، ولمّا بنقرّب من السنة النتيجة بتبقى 90%. فإن شاء الله محمد نتيجته هاتابعها شهر بشهر. ده كان أول حد، وكنت أنا باقول لك عشان كده أنا باثق جدًا في الدكتور ده ليه، علشان أنا شُفت بعيني وشُفت حالة صعبة، يعني نقدر نقول إن احتمال نجاح العملية عنده كانت صعبة، لكن الحمد لله بفضل ربنا أولًا وأخيرًا، ثم بفضل الدكتور محمد محمود العملية دي ربنا كتب لها النجاح. الشخص التاني معانا وهو كان شخص زارع في تركيا، ولكن للأسف زي ما قُلت لك على قد ما تركيا هي أشهر دولة في العالم في زراعة الشعر، إلا إن برضه هي فيها أماكن تحت بير السن. فالشخص اللي قدامنا دوّة عمل عملية الزراعة، ودي للأسف كانت النتيجة، مش هاقول لك بس النتيجة ضعيفة جدًا، لكن كمان الشعر طالع عمودي 100%. فطبعًا الشكل كأنه متكهرب، ودي يا صديقي كانت شكل النتيجة بتاعته بعد ما زرع عند دكتور محمد محمود. تخيل بقى اللي أنا باحكي لك فيه دوّة سعر العملية عنده من 10 ل12.000 جنيه. تالت واحد معانا في الليستة وهو يوتيوبر مشهور جدًا كوميدي، القناة اسمها صعايدة لكن ظرفاء. اليوتيوبر ده كان كلمني من فترة، ولمّا كنت رشحت له دكتور محمد محمود وعمل عنده العملية، ده كان شكله قبل العملية، وده بسم الله ما شاء الله شكله بعد العملية. وطبعًا ليه قناة لو حابين تدخلوا تتفرجوا على فيديو كمان هتشوفوه علشان تتأكدوا من شكل العملية، لا تقولوا مثلًا الصور دي فوتوشوب والّا حاجة. رابع حالة بقى معانا زي ما أنتم شايفين، ده كان شكله قبل العملية، وده كان شكله بعد العملية. أنا كده خلصت كل كلامي الخاص بالنقطة التانية والنقطة التالتة بتاعة اختيار المكان الناجح اللي يديك نتيجة كويسة ويكون بسعر مناسب. لكن عندي نصيحة حابب أقولها لكم بخصوص النقطة الأولى. لو أنت شخص عندك المقومات اللي تخلّيك تعمل عملية زراعة شعر متوقع ليها النجاح إن شاء الله، وموضوع الصلع فارق معاك نفسيًا، فلازم تاخد الخطوة. صدّقني لمّا بتكون شايف نفسك إنسان جميل وبتكون راضي عن نفسك، أنت ساعتها بتقدر تنتج وبتقدر تبقى نفسيتك كويسة جدًا. وأي حد نفسيته كويسة بيقدر يعيش بشكل أحسن أكيد في المجتمع اللي إحنا عايشين فيه ده. هيفرق جدًا معاك عاطفيًا واجتماعيًا وفي الشغل وفي كل حاجة تقريبًا. لكن لو أنت أصلًا حد راضي بالصلع زي ما قُلت لك، والأمور معاك تمام وواثق في نفسك والموضوع ده مش عامل لك أي مشكلة خالص، فبلاش تزرع، لإن قُلت لك في الآخر الموضوع موضوع ثقة وتقبُّل منّك لشكلك في المجتمع اللي أنت فيه. أنا ما قدرتش أستحمل شكلي بعد ما اصلعيت، وما قدرتش خالص وحسيت إن الثقة بتاعتي بتنهار، فعشان كده أنا أخدت خطوة الزراعة، والخطوة دي الحمد لله فرقت معايا جدًا. فأنا هنا علشان أدّي الأمل للناس كلّها اللي محتاجة تعمل عملية زراعة الشعر، جاي لك من المستقبل وباقول لك إن شاء الله حياتك هتتغيّر 180 درجة، بس اعملها في المكان المناسب اللي بيطلّع فعلًا نتايج ممتازة جدًا. بس كده معلش طوّلت عليكم، وفي الختام اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.